عسلامة سامسونج. اليوم باش نحكيو مع بعضنا على الفورماسيون نتاع الجالكسي اس 9. اون فورماسيون باش تكون كومبليت ان شاء الله وفيها بريسك تو لي ديتاي نحكيو فيهم على الجالكسي اس 9 والاس 9 بلس. كيما تعرفوا سامسونج مرتين في العام تعمل ان لونسمون. الشهر العام الاولاني تعمل السيري اس والشهر العام الثاني السيري نوت. توا احنا باش نحكيو على السيري اس اللي ان شاء الله باش يكون هذا لو سمارت فون دو لاني 2018 بيسكو فيه بلان دو تكنولوجي. اول حاجه نحكيو عليه هي ديزاين. كيما تعرف الديزاين يكون اول كونتاكت لينا مع سمارت فون، والديزاين نتاعنا تعودنا به في سيري اس اللي يكون عندي القدام والتالي باللارج ولا جلاس دو سيري 5. مي الكونتور هذا ما عادش اليوم دو سيري 6 مي ولا دو سيري 7 يكون اكثر ريزيستانس، وحتى كي يطيح ما يتخبش، كي تخبش ما تبدلش الكولور نتاعو، يقعد عنده نفس الكولور. وهكا السمارت فون نتاعي اذا كان تاع الكوان نتاعو يمنع ما يصير له حتى. Puisqu'on parle de design, donc il est légèrement curvé à l'yamine ou à l'essai, il épouse parfaitement le poids de l'ID, il a une tenue moins sûre et confortable. Smartphone malgré que fait l'exemple le Galaxy S9 Plus, l'écran نتاعو يغطي 84% من الفصاد القدامي نتاع التليفون. مالغري سا نلقى عندي لي كابتور الكل محضرين، نجم نتمتع باللي فونكسيوناليتي نتاعي كيف العاده من غير حتى مشكل. يتزاد لهنا انكور اللي اغلبهم ولاو ما عادش يبانوا، معناتها كي تثبت كيما هكا ما تراش اللي هما موجودين دي كابتور غادي. بيسكو مازال نحكيو على l'écran 18,9 من هنا نلقى عندي ان écran qui permet باش نجم نقسمو على زوز، اي سورتو في لي زابليكاسيون دو ميساجري نجم نكتب لوتا لي ميساج نتاعي يظهروا، وفي نفس الوقت عندي الفوق لابليكاسيون نتاع الفيديو سواء يوتيوب ولا غيره نفرج في الفيديو من غير ما نقص عليها ونكتب في الميساج نتاعي. لي كولور باش يكونوا موجودين في تونس هما البلاك والغري تيتانيوم والبيربل. هذايا البلو ان شاء الله بتاتخ تصير فيه اريفاج من بعد، مي بور لانستون مش باش يكون موجود في تونس. كاميرا كيما شفنا في اللونسمون تاع الجالكسي اس 9 حكيت عليه لي ميديا، صار عندنا السنه دونك حاجه قويه برشا اللي هي الفيديو اللي نسجلوها اون سوبر سلو موشن اللي تعطيني 960 تصويره في السكونده، وهكا ما يفلت عليا حتى ديتاي صار في وسط الفيديو هذيك. نشوفوا الفرق بين الفيديو عاديه. الفيديو عاديه تاخذ لي 30 تصويره في السكونده. الفيديو اللي تكون عند اغلب لي كونكورون تاعنا تاخذ لي 240 تصويره في السكوند، والفيديو نتاع جالكسي اس 9 تاخذ لي 960 تصويره في السكوند. الفرق بيناتهم ثلاثه في لاب دو طون قصير على الاخر، 0.034 من السكوند معناتها جزء من الثانيه. الفيديو العادية تاخذ لي تصويره بركه، الفيديو اللي تعطي 240 سكوند 240 تصويره في السكوند تاخذ لي دونك 3 4 5 6 7 8 تصاور، الوغ كو الفيديو نتاع سوبر سلو موشن تاخذ لي اكثر من 30 تصويره كيما نراو فيها لهنا. نجيو نشوفوا شنو تعطي الفيديو هذايا. دونك بارا سويت صورت اون فيديو سوبر سلو موشن تنجم تخرج منها دي جيف، والجيف هذيك نقراها بالمقلوب، يعني وين وفات الفيديو نبدا من وقتها وين راجع، ولا العكس بالعكس كيما نراو فيها لهنا قدامنا في الديمونستراسيون. نراوها ديتاي برشا وقت اللي نصورهم فيديو سوبر سلو موشن. نجيو من بعد نلقاو عندنا حاجه جديده توجد اول مره عند سامسونج، اول مره في اندرويد، اللي هي لوفيرتور نتاع لوبجيكتيف نتاعنا، لوفيرتور فوكال نتاعنا اللي تتبدل في النهار ولا في الليل بوغ ادابتي لا كابتور فوتو سولون لوميير امبيونت اللي احنا في وسطها. كيما تراو لهنا دونك عندي زوز عينين هنا وعندي لوفيرتور نتاعهم بدل. هذا في الليل تتحل برشا. احنا بالنسبه لنا في الجالكسي اس 9 تتحل اي اوفرتور اف 1.5، وفي النهار تحل اي اوفرتور 2.4 كيما نراو العين هنا. باش نحاول نوريكم على الكاميرا ان شاء الله تكون باينه بالكدا. دونك انا هنا بالنسبه لي حطيت لو مود برو باش نحاول نوريكم كيفاش الكاميرا نتاعي تتبدل لوفرتور فوكال نتاعها. ركزوا معايا لهنا في لوفرتور هذايا، دونك كيما هكا تتبدل وترجع، فوالا تولي صغيرة هكا تكبر.
دونك سواء تبدلها انت بالمود برو اللي عندنا في الكاميرا نتاعنا، سواء تنجم تتبدل وحدها بالمود اوتوماتيك. دونك في الليل باش تعطيني اكثر ديتاي، نقص اكثر من البغويه كالنقاط اللي فسدوا التصاور نتاعنا، نقص منهم على الاخر، والتصاور نتاعي يكونوا واضحين في الليل وفيهم بلان دو كولور ويكونوا تصاور حيين على الاخر. في النهار تزيد كيف كيف تقوي لي اكثر في الديتاي نتاع التصويره، تولي التصويره اللي تصورها في النهار اون ديري انت حاضر غادي انت قاعد تفرج فيها ديريكتومون، سو كي في لي كولور باش يظهروا حيين اكثر من قبل، اي باغ لا سويت البيكي في ليماج يكون خير واضواء خير من قبل. دونك لادابتاسيون. And the guy said, what is that? Is that a peacock? No, I'll take photos. Yeah. What? Can you send that to me? Yeah, me too. Yeah, so I'll send it to both of you guys. It's like an album cover. الحكايه هذه تصير برشا وقت يبدا يكون عندك سمارت فون سامسونج قدام ومعاك صحابك عندهم دي سمارت فون، حتى كان يكونوا قدام تعود تدخل مخك وتصور في الليل، ديما باش يقول لك امان ابعث لي تصوير اللي خذيتها انت، خاطر التليفون بتاعك سامسونج يصور اوضح في الليل من لي سمارت فون الاخرين. اي انكور لهنا وصلنا اون اوفرتور اف 1.5 اللي وصل لها حتى كونستركتور اخر في التليفوني ولا في لي سمارت فون الكل. بخلاف هذايا دونك في السيلفي نتاعنا عندنا لو مود رياليتي اوغمونتي ايموجي. دونك هنا ياخذ لك وجهك يصنع لك ايموجي يشبه لك برشا، وحتى الكولور نتاع العينين يقعد في دالي، اذا كان عينيك خضر يقعدوا خضر في وسط الايموجي نتاعك، انت دو سويت سولون الكولور نتاع عينيك انت، ولا الديتاي اللي عندك في وجهك، عندك شويه لحيه، شعرك قصير، لا هذا الكل ياخذوا معناتها كونسيديراسيون ويصنع لك ايموجي يشبه لك. باغ لا سويت من فوا سجلت الايموجي هذايا عندك، تنجم تحرك وتسجل بيه دي فيديو وقت اللي انت تحرك وكل شيء، وتنجم زاده تخلق منه 18 اكسبرسيون، لي 18 اكسبرسيون هذوما تستعملهم من بعد وقت اللي انت في ابليكاسيون تاع ميساجري كيما ماسنجر ولا غيره، تنجم تستعملهم وتبعثهم كيما هكا. نرى مع بعضنا الحكايه. Eyebrows. فوالا كيما كنا نشوفوا لهنا، دونك ليموجي نتاع العبد تشبه برشا المولها، يعني الطفله تو كي كانت باش تقابل الوليد هذاك ما كنتش تعرف قبل، كي شافت ليموجي نتاعو قبل تشبه الليموجي نتاعك. باهي باش نجيو نشوفوا التكنولوجي اللي خلتنا اليوم نصوروا 960 تصويره في كل سكوند. دونك التكنولوجي اللي تخلي السمارت فون نتاعنا يكون سريع برشا في كابتور دو فيديو، ونحكيو عليه اكثر اون ديتاي زاده علاش ينجم يعمل هكا. بريف السمارت فون نتاعنا دونك فيه ان كابتور، نعرفوا استنسنا من جالكسي اس 7 اللي عندنا ان كابتور دوال بيكسل، هو اول سمارت فون في العالم تحط فيه التكنولوجيا هذيا اللي كل في وسط كل بيكسل فما دو فوتو ديود يمشيو كيما العين بالضبط، يقيسوا الديستانس نتاعك قداش بعيد، اسكو قاعد تبعد يمين يسار، قاعد تقرب ولا تبعد غادي، وهكا في سامي يعمل اوتو فوكس. قد ما يكون الاوتو فوكس نتاعي سريع على قد ما التصاور نتاعي يكونوا بلو ريوسي، بيسكو نخرج التليفون نصور ما نقعدش نركز باش نعمل اوتو فوكس نتاعي، بالعكس يعمل دو فاسون اوتوماتيك، والتصاور نتاعي ديما يكونوا مزيانين ما يكونش فيهم فلو على خاطر الاوتو فوكس نتاعي سريع. اليوم تحت الكابتور هذايا ولات عندنا رام، اي نعم ولات عندنا رام تحت الكابتور، رام موجوده يونيكمون بالنسبه اللي تخدم يونيكمون للكابتور هذايا، وتخليني نصور 4 مرات اسرع من قبل. قبل كنت ناخذ 240 تصويره في السكوند، توا نجم ناخذ 960 تصويره في السكوند غاس للكابتور هذايا. تكنولوجيا دوال بيكسل كيما كنت نحكي لكم، دونك سواء في النهار ولا في الليل تكون الاوتو فوكس نتاعي اسرع برشا، وهكا التصاور نتاعي يكونوا خير. في التصاور اذا كان انا نصور في الليل قبل كان ياخذ لي
4 تصاور ويكومبيني بيناتهم باش يخرج لي اوضح تصويره من هذاكم الكل. سنة ولا ياخذ لي 12 تصوير، 12 تصويره يعمل كومبينيزون بيناتهم ويخرج لي حاجة صافية وتكون فيها برشا ديتاي وفيها برشا كولور. يعني تصاور اللي وليت ناخذهم توا في الليل ولاو حيين أكثر برشا من قبل. يعني قبل نحسها تصويرة باهتة هكا، نحسها تصويرة ماهيش بالحق مش كيما تشوف عيني كيما تصويرة، من توا حاجة تقرب برشا اللي تراه عينك. OIS Optical Image Stabilization. هنا عندي ان كابتور معناتها ان ستابيليزاتور اوبتيك ديماج اللي يخلي التصويره تكون واضحه برشا وقت اللي انا قاعد نصور، واني فوا يدي ترعش ولا حاجه كيما هكا يخليها واضحه التصويره هذيك، ميم يدي ترعش ولا قاعد نجري ولا نعمل في اي موفمون كيما هكا. اي واحد فيكم عنده S6 S7 ولا S8 ولا نوت 8 ولا S9 ينجم يحط سمارت فون كيما هكا على وزنه يحركوا بالقوي باش يسمع تك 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 تك. هذيك هما لي لونتين مرصفين ورا بعضهم يتحركوا كونتر سونس نتاع الموفمون نتاعك انت. اذا كان انت يدك تطلع لفوق هو يغزر لوطا، تمشي يمين يغزر على اليسار، والعكس بالعكس، وهكا يبقى ديما مركز على الفوكس هذاك اللي يحب ياخذ. دوال او اس موجود يونيكمون في الجالكسي S9 بلس، مش موجود في الجالكسي S9 بيسكو هنا نلقى عندي دو موديول كاميرا، واحد منهم تيليفوتو اللي ياخذ لي فوتو نتاع كيما نقولوا احنا تصويره نص نتاع فوتو دو بورتري، والاخر ياخذ لي ان انجل بوكو بلو لارج. كي عندي دو كاميرا دونك لافونتاج هنا نجم نعمل دوال او اس يكون موجودين الزوز، دونك ستابيليزاتور اوبتيك هذا، والا نجم نعمل زوم اوبتيك فوا دو كيما نعرفوا زوم اوبتيك اللي يكبر تصويره من غير ما يطيح في الكاليتي. اي باغ لا سويت زاد عندي حاجه اخرى اللي هي لايف فوكس. لايف فوكس هو لو ريغلاج اون طون ريال نتاع السكون بلان اللي موجود يكون في التصوير نتاعي، نحكم في الفلو نتاعو نقوي فيه ولا نقص فيه كيما نحب انا قبل ما ناخذ الكابتور وبعد ما ناخذها زاد، وهكا لي في بوكي نتاعي يكون ميتريزي كيما نحب عليه. حاجه اخرى مزيانه برشا في المود لايف فوكس هما لي زيفي هذوما. انت كي يكون عبد واقف وراه برشا هكا ضوء صغير ويكون بعيد شويه نجم تحكم فيه الفورمه نتاع الضوء هذاك، تنجم تعمل ارانب كيما هكا، تنجم تعمل دي بابيون، تنجم تعمل دي كور دي زيتوال، عندك بلان دو فورم سامباتيك تنجم تستعملهم في وسط المود هذا. كالعاده يكون عندنا راكورسي وتكون الكاميرا نتاعنا توجور ابورتي دو مان، حتى كان تليفون فيرويي تعمل دو كليك على البوطون تاع اون اوف، بوطون تحل بيه وتسكر تعمل بيه فيروياج، تحل لاباري فوتو نتاعك، تعمل دو كليك اخرين تقلب الكاميرا الترانيه اذا كانك انت على الكاميرا نتاع السيلفي. كيما نراو لهنا الفيش تكنيك نتاع لي دو كاميرا اللي عندنا هنا، نلقاو فيهم تاي نتاع بيكسل كبير برشا في الكاميرا برانسيبال التالي اللي يكون 1.4 ميكرومتر، وهذه ما وصلولهاش الناس الكل على خاطر صعيب برشا تصنع حاجه كيما هكا. احنا في نفس الوقت تكون التاي نتاع البيكسل كبيره، التاي نتاع الكابتور كبيره زاده، وعندي اوفرتور كبير سو كيفاه داخل برشا ضوء ونسجل برشا من الضوء هذاك اللي دخل، وهكا يكون عندي برشا ديتاي في التصويره كو سوا في النهار ولا في الليل بيسكو عندي دو اوفرتور دوبجيكتيف. في لاباري فوتو القداميه عندي اون اوفرتور كيف كيف تكون كبيره اف 1.7 اللي هي حاجه باهيه في لاباري فوتو فرونتال، مي التاي نتاع البيكسل 1.22 ميكرومتر اللي هذه نلقاو لو كونكورون نتاعنا يستعملوها في لاباري فوتو دورسال، الوغ احنا في لاباري فوتو فرونتال نستعملوا تاي كبير نتاع بيكسل، وهكا الكابتور نتاع لي ديتاي تكون كبيره برشا زاد. نذكركم اللي احنا في سامسونج ابارتيغ من الجالكسي S8 والاس 8 بلس نوت 8 وعندنا زاد سنين في الجالكسي اس 9 والاس 9 بلس عندنا اوتو فوكس في لاباري فوتو سيلفي اللي نجم نعمل بيه سيليكت فوكس، نجم نعمل بيه برشا حاجات مزيانين. نجم نحكيو على ليكرون تاعنا خاطر ليكرون تاع سني ماهوش عادي بالكل بارابور لشنو عرفنا قبل ليكرونات. دونك لي زيكرون سني باش يكونوا كالعاده تكنولوجي سوبر اموليد كواد اتش دي بلس اللي هي ريزوليسيون قويه برشا بارابور ليكرون صغير بالتاي هذه صغير. نحكي بالنسبه لليكرونات نتاع التليف زعما نحكي بالنسبه للسمارت فون حاجه كبيره بكدا بيسكو عندي ان ايكرون دو 5.8 بوس والليكرون الثاني يكون 6.2 بوس ويكونوا زوز كواد اتش دي بلس. مي اللي زايد لهنا نلقى عندي الاتش دي ار اللي هو سيبورتي لهنا، واقوى اتش دي ار موجود في السينما نلقاه موجود عندي في السمارت فون نتاعي. يعني شنو يعمل الاتش دي ار هذا؟ وقت يكون عندي سورس نتاع لوميير كبيره في الافيشاج يخليها هي تبين ويعطيني ديتاي اللي في وسطها ويبين لي زاده البلايص الاخرين يكونوا ظلام، حاجه مش ممكن تصير في تليفون ما فيهش الاتش دي ار. اي سورتو احنا عندنا تكنولوجيا سوبر اموليد اللي كل كولور تاخذ حقها، كل بيكسل تاخذ حقها في الافيشاج. انتر بارونتيز
لي سمارت فون نتاع سامسونج اللي هما يتميزوا، اللي هما يبانوا برشا في الشمس، معناتها ما توليش تصويره كحله تقعد تغطي فيها هكا باش تراوي تمشي بلاصه ظل. سنة مع جالاكسي اس 9 الحكايه هذه تطورت ب 41% بالنسبه للاس 8، يعني الافيشاج نتاعي يكون 41% اوضح من الاكران نتاع الاس 8 وقت اللي نكون واقف في الشمس. نجيو للصون، كاليتي سونور هنا باش تقوى برشا، بويسكو عندي دو زو بارلور يقويو لي 1.4 من قوة الصوت بارابور العام ناول، مي أصفى برشا من قبل، بيسكو لهنا نخدم افيك ان سون ستيريو، يعني هذا يخرج صوت وهذا صوت آخر. باش نوريكم لهنا اللي هو زادا ينجم يخدم دولبي أتموس. اش معناتها؟ يعطيني ان سون سوراوند، وكيما قال سامسونج الصوت السنة مش نسمعو بركة مي نحس بيه زادا. علاش؟ اكزومبل أنا نتفرج في فيديو لهنا فيها كهرباء، الكهرباء باش تعدى من هنا حتىش لهنا، كي توصل الكهرباء لهنا يخرج لي البافل هذايا، لو بارلور هذايا يخرج لي الصوت نتاع الكهرباء. كي توصل الكهرباء في السونتر دو زو بارلور يخدموا الزوز خاطر هي موجوده في السونتر. كي توصل الكهرباء لهنا لو بارلور هذا يسكت ويخدم لو بارلور هذا بركه، وهكا نحس الكهرباء تعديت قدامي في التصويره، وفي الصوت زادت تعديت قدامي كوم سي هنا باش نقص الكياس في الدنيا، وهكا يعطيك سون سوراوند تحس بيه من البلايص الكل. ليكرون تاعي نجم يتقسم على زوز كيف العاده. اللي زاد جديد لهنا اللي انا عندي لابليكاسيون ابير اللي تخليني نجم نحل دوز ابليكاسيون بكليك برك، يعني نعمل اون ايكون كيما هكا يكون فيها دوز ايكون نتاع لي زابليكاسيون اللي نحب عليهم انا، نعمل ان سول كليك ويتحلوا زوز. بيرسونيلمون نستعمل برشا في الجوجل مابس، والفوق نحط يوتيوب وهكا في نفس الوقت نرى الثنيه نتاعي ونتفرج في فيديو وقت اللي نبدا نسوق. حاجه مزيانه برشا وقويه برشا ما يعملهاش اللي هي سمارت فون نتاعنا سنين نجم يصور اون الترا اتش دي. الحكايه هذه موجوده من الجالكسي نوت 3 اللي كانت الفيرسيون نتاعو 4 جي، كان نجم يصور الحكايه هذه. مي جديد لهنا اللي هو نجم يصور 60 تصويره في كل سكوند بالريزوليسيون هذه، حاجه قويه برشا ما نجمهاش اي كاميرا وما نجمهاش اي بروسيسور. سنين عندنا بروسيسور تيلمون قوي وكاميرا تيلمون قويه كنا نجمنا نعمل حاجه هكا، واللي خير من هذا الكل ويزيد يخلي لي يشجعني باش نستعمل الحكايه هذه، باسكو تعرفوا ريزوليسيون كيما هكا ومعاها معناتها فريكونس كيما هكا نتاع تصاور باش تاكل برشا سباس. سامسونج مش عملت تعمل لنا لو فورما اتش او في سي اللي يخليني جو كونسوم 40% اقل في الستوكاج نتاعي اي جو غارد لا ميم كاليتي دافيشاج. معناتها اون فيديو مسجله بالالترا اتش دي avec une fréquence de 60 images par seconde في بلاصه ما تاخذ لي 1 جيجا تولي تاخذ لي 580 ميجا بيت اكاهو، تربحني بريسك 40% في الستوكاج نتاعي. نشوفوا البيرفورمانس. كيما نعرف اكثر حاجه سيكوريزي في السمارت فون الكل هي الكابتور نتاع لي ريس، اما هي ما تمشيش وقت اللي تكون الشمس مقابلتك خاطر عينيك تعكس الضوء نتاع الشمس، وكيما انت التليفون يكون مقابل الشمس زاد يكون وجهك انت دونك ان كونتر جور ويكون كله اكحل ما تنجمش تصورك بالكدا، وهكا في الشمس ساعات ما تمشيش الحكايه هذيك علاش سامسونج سنة تخلي لا ريكونيسونس فاسيال تخدمها في نفس الوقت مع الكابتور دي ريس، وانت تحل التليفون نتاعك تغزله وهو وحده يسويتشي بين الريكونيسونس فاسيال والكابتور دي ريس. اذا كانك في الليل باش يحل بالريس، اذا كانك في النهار باش يحل بالريكونيسونس فاسيال، وهكا تكون سريعه وتري سيكوريزي على فوا. لو كابتور دومبرانت ديجيتال ولا بلاسي على l'arrière وبلاسه ارغونوميك على الاخر اللي انت بسببك فاسيلمون تاخذها من غير ما تقعد تفركس عليها كما قبل. التليفون نتاعنا باش يكون كالعاده سيكوريزي بالاي بي، ماخذ سيرتيفيكا اي بي 68، دونك سيكوريزي ضد الماء والغبره، سيكوريزي دونك ضد الاستعمال اليومي نتاع السمارت فون نتاعنا. اذا كان طاح لك في الدوش والا طاح لك في بيسين تنجم تخرجه من غير ما يصير له حتى شيء، ينجم يصبر حتى متر ونص تحت الماء لمده نص ساعه كامله السمارت فون هذا، ولا حتى كي تضرب الغبره ما يصير له حتى شيء. وفات في تكنولوجي اسمها تكنولوجي جور اللي تعمل كوب سيركوي اون فوا تخلي الماء وسط التليفون، وهكا تحمي لك الكارت مير نتاعك اذا كان هزيتها لسافي بعد ما تتحرقش الكارت مير بيسكو يقص عليها الضوء الانرجي تقص عليها، وهكا عندها شونس كبيره باش تعمل بيرفورمانس. دونك يقولوا بيرفورمانس نقولوا بروسيسور كيما نراو لهنا عندي ان بروسيسور غرافي سوز اون ايشيل دو 10 نانومتر. الجرافير هذا تخلي البروسيسور نتاعي ما ياكلش برشا انرجي، يعطيني بيرفورمانس ستابل وما يسخنش زاد. كي نحكيو على السخانه نحكيو على السيستم دو ريفروديسمون الموجود في الجالكسي اس 9 والاس 9 بلس اللي يخليو البروسيسور نتاعنا ديما بارد وديما يعطيني بيرفورمانس قويه وفي نفس الوقت ستابل ما يقعدش يطيح ويقوي اذا كان سخن.
علاش هذا كل خاطر السيستم هذا دو ريفروديسمون يستعملوا فيه في الساتيليت وفي الصواريخ سو كي في فاسيلمون باش ينجم يبرد سمارت فون. بريف حاجة أخرى نحبكم تعرفوها اللي هي وقت اللي تقدم لو جالكسي اس 9 بجنبو ان اوتر سمارت فون يكون بلوز او موان بيرفورمون نتاع ماركة أخرى تقدموا نفس الفيديو ولا نفس الجو فيديو معناتها يكون قوي فودرا ميو وتشوفوا كيفاش الجالكسي اس 9 يشدك اكثر شارج وقت اللي انت تلعب في الجو هذيك رغم سمارت فون اخر في ساعه ما يتيح وقت اللي تقدم فيه ابليكاسيون قوي. اش معناتها ما تحل جالكسي اس 9 وتحل بجنبه سمارت فون اخر قوي وتحل نفس الابليكاسيون بالطبيعه ترى لي جالكسي اس 9 يتيح اقل من التليفون الاخر في الاوتونومي نتاعو. باسكو نحكيو على بيرفورمانس السمارت فون نتاعنا اليوم الجالكسي اس 9 ولا الجالكسي اس 9 باش تكون فيه 64 جيجا دو ستوكاج انترن هذه الفيرسيون اللي بتجينا لتونس ونجم نكبروها حتى ل 400 جيجا بالستوكاج اكسترن باش يكون عندنا 4 جيجا في الجالكسي اس 9 رام و 6 جيجا في الجالكسي اس 9 بلس. Lorsqu'on parle de chargement, donc on a un chargement rapide et chargement sans fil في الجالكسي اس 9 وفي الجالكسي اس 9 بلس. بالنسبه للشارجمون sans fil نتاعنا ليزي sans fil ليزي رابيد حتى هو زاد وهكا الشارجور هذا ينجم يشارجي لك من غير ما تقعد تحط في الكابل نتاعك رابيدمون سمارت فون نتاعك سواء اس 9 ولا اس 9 بلس. اي بي نلقى عندي لو مود ايكونومي دينيرجي يكون تحطه معناتها في الميليو والا تقوي فيه على الاخر وهكا انت سيلون لوتيليزاسيون نتاعك ينجم السمارت فون نتاعك كيما يشدك نهار كيما يشدك نهار ونص فواغ ميم اكثر اذا كنت تحطه مود الترا ايكونومي دينيرجي دونك تحطه ماكسيموم وهكا يخلي لك يونيكمون لي زابليكاسيون دو باز يخدموا والباقي كل يسكرهم باش يخليك انت التليفون نتاعك يعيش لك اكثر في الاوتونومي. بيكسبي عرفناه هو الاسيستون بيرسونيل اللي تنجم تحكي معاه تطلب منه برشا حاجات يسهل لك لوتيليزاسيون كوتيديان من غير ما تقعد تدخل في وسط لي منيو نتاع السمارت فون نتاعك باش توصل لاون اوبسيون ولا فونكسيوناليتي بالعكس تعيط له وهو يعمل لك كل شيء. لهنا يطوروا برشا في الريكونيسونس دي ليو معناتها من غير ما تقعد تفركس على الباس نتاعك على جوجل مابس كيما هكا غير تحل الكاميرا نتاعك وتحل بيكسبي وهكا تنجم تعرف لي ليو نتاعك يوريهم لك انهم قداش بعد عليك ولا هما وين موجودين. مثلا تنجم تهز الكاميرا نتاعك للسماء ويعطيك الطقس نتاع نهارتها شنو احواله. حاجه اخرى مزيانه برشا تنجم تصور بلاكه موجوده في الشارع يعمل لك تراديكسيون طون ريال على البلاكه هذيك بنفس الكاركتير المكتوبين غادي كوم سي انت غزرت لها بلغتك البلاكه هذيك يترجمها لك اللغه اللي انت حاجتك بها. حاجة أخرى نلقاوها مزيانة برشا اللي سمارت فون نتاعنا اليوم إذا كان عندك ان كونت سامسونج وتعمل سينكرونيزاسيون على سامسونج كلاود تنجم التصويرة تاخذها أنت تكون موجودة على تابلتك على سمارت تي في نتاعك ولا زادا على سارتان موديل من لي ريفريجيراتور اللي يكونوا ايكيبي بالإكران الترافيل هنا. الوايرلس شارجر هذا اللي هو جينا في البري كوموند وقت اللي تعمل بري كوموند على الجالكسي اس 9 والجالكسي اس 9 بلس يشارجي سون فيل ويشارجي رابيدمون زاد. هذا باش تكون الفيش تكنيك نتاع الجالكسي اس 9 ولا اس 9 بلس. دونك باش نلقاو ان ايكرون 5.8 بوس في الجالكسي اس 9 و 5.2 بوس في الاس 9 بلس تكون الريزوليسيون نتاعهم ولا ديفينيسيون نتاع الايكرون كواد اتش دي بلس بالطبيعه مخدومه بالسوبر اموليد والسيبورت لا اتش دي ار اللي يخليك ترى الحاجات الظلام والحاجات اللي فيهم برشا ضوء في نفس الوقت في نفس التصويره ولا في نفس الفيديو اللي سمارت فون اخرين سون با كابابل باش يعملوا حاجه كيما هكا. كي نحكيو كاميرا ولات عندي اسرع اوتو فوكس في العالم هي من قبل اسرع واحده زيد سرعنا في اكثر سنين بيسكو حطينا رام تحت الكابتور نتاعنا ومع تكنولوجيا دويل بيكسل ولات عندنا اسرع اوتو فوكس. الاو اي اس دونك هي ستابيليزاسيون للكاميرا دونك وقت اللي انت تحرك فيسع ولا ما وقفتش بالكدا باش نجم تعمل الكابتور نتاعك تصويرتك ديما تكون باهيه في النهار ولا في الليل زاده بيسكو عندي لي كابتور ولا عندي لوفرتور فوكال تتبدل كسوا في النهار ولا في الليل وتعمل ادابتاسيون لللوميير اللي عندك موجوده وقتها. بالنسبه للاس 9 بلس نلقى دو كاميرا التالي اللي واحده تاخذ لي ان انجل لارج نعمل بها تصاور اللي حاجتي بهم الكل لوفرتور فوكال نتاعها تتبدل والثانيه تكون عندها اوفرتور فوكال 2.4 مجعوله يونيكمون باش تاخذ لي تصاور كيما نقولوا احنا تصاور بورتري تصاور نص معناتها اللي هما نجموا نستعملوهم وقت اللي باش نصوروا عبد من قريب. لاباري فوتو فرونتال بتاعي تكون 8 ميجا بيكسل مي فيها دي بيكسل كبار برشا اللي هكا التصاور نتاعي يكونوا مزيانين بالكدا اي بي المود نتاع سيليكت فوكس ولا سريع على الاخر وهكا تنجم تعمل افي بوكي وراك يكون مزيان برشا.
البروسيسور نتاعنا باش يكون اوكتا كور غرافي سو اون اشيل دو 10 نانومتر وعنده بيرفورمانس كبيره برشا من غير ما ياكل برشا انرجي. نعرف في تونس ال 4 جي نتاعنا هي كاتيجوري 4، السمارت فون هذا يسيبورت لا كاتيجوري 18 اللي تعطينا 1.2 جيجا بيت في التيليشارجمون، اللي حاجه بعيده برشا على الدبي نتاعنا في تونس اللي هو يقف في 150 ميجا بيت في السكوند. كونكتيفيتي عندنا واي فاي وعندنا بلوتوث، الفيتاس نتاعهم كبرت برشا، دونك في البلوتوث نلقى عندي الفيرسيون 5.0، وفي الواي فاي باش نقول لكم شنو عملت به الواي فاي هذا. نقلت من الاس 9 للاس 9 بلس فيشي فيه 8 جيجا، نقلته في دقيقتين ونص غيان كو بالواي فاي ديريكت، يعني الفيتاس نتاعنا نتاع الواي فاي كبرت برشا بارابور لقبل. بالطبيعه عندنا يو اس بي تيب سي اللي هي او تي جي، تنجم تستعملها دونك وقت اللي تركب عليه سوري ولا فلاش ديسك ولا غيره من لي زاكسسوار الاخرين. الميموار نتاعنا نلقاو عندنا نفس الميموار 64 جيجا في لي دو سمارت فون، والرام تفرق بين الاس 9 والاس 9 بلس، تكون 4 جيجا في الاس 9 و6 جيجا في الاس 9 بلس. الميموار دو ستوكاج انترن نجم نكبرها حتى ل 400 جيجا بالميموار بالكارت ميموار، دونك تكون اكستنسيبل. الباتري بتكون 3000 ملي امبير في الاس 9 و 3500 في الاس 9 بلس. وعندي تو لي كابتور الموجودين نجم نلقاهم في السمارت فون الكل موجودين عندنا هنا في الاس 9 والاس 9 بلس، دونك يكونوا متطورين برشا ويكونوا تري بريسي في الكابتاسيون كو سوا لوميير ولا غيره من لي دوني اللي نجموا نستحقوا لهم. عندنا لو كابتور دي ريس اللي هو فيه ان ايميتور انفراروج يتعكس على لي ريس نتاعنا ويقرا الكابتور، وهكا يعملنا سيكوريتي كبيره برشا وقت اللي يسجل لي ريس نتاعنا، وباش نعملوا به فيروياج ولا ديفيروياج للسمارت فون نتاعنا ولا زاده لي دوسيي سيكوريزي اللي عندنا موجودين. بخلاف هذا ما بقى لي كي باش نقول لكم ميرسي بور فوتر اتونسيون اي à la prochaine vidéo. باي باي.